تعاي. حاط جوز الهند. إيه؟ حاطه بالثلاجه، ما هي وين هي جوزها هالكبر. اجى خالك ميثم شافها من فتحت الثلاجة، رادها، كسرها كلها. دار صار فتشه ان شاء الله. ليش؟ لا فتش هو يعني وذاك يوم رقي طاح الفتش قبل الرقي. ولك ايش بيه ما ياكلها، يموت عليها وخطيه كيف من شافها. شلون كان هيك يظل ياكلها، ما عنده لا سنون لا راحة. كلها حظي بعد حظي. تخبط. هو بعدين جوز الهند عبالي كان يستخدم بس للشعر، وين طاح بيها؟ وين عرفها؟ وين عرفها؟ وين عرف انا فتحت ذاك اليوم لقيت الثلاجة؟ اسوي بيها رجل عباله محجره مال رجل، وين وصلت له؟ جنبيها. اي وين وصلت؟ ليش تخليه ياخذها؟ ليش تخليه علي ياخذها؟ بالعافية، 60 عافية على كون قلبي. هسه على شارع بغداد. ليش ولك لمونه هي ليش جوزه؟ ليش هي معنى انا جوزة. شنو اجيب هو ياخذ؟ فقر. قطية الشاني وين؟ حاطها فوق. شغل قدمتها الي. قدمتيها لك، شكون قد ما يورد كنا نقدم. آه. ليه بس قولي لي ليش؟ إيه يعني قوطيه طيتها الى شي نمونه. يعني جا منا كل هنا كنا متلهف. فتشه ذاك اليوم طاح، انا قلت له خلاص فتشك من هسه شو العالم. تريد؟ كون يا ربي. لا دعي. وانا والله مشتهيها النوب جوز الهند، حتى تحلمت به. نمونه. هيك هاي والله انا بعدين هيك بدي اطق هيك واشرب الماي ماله بقلاص. ايوه انا حطيتها له أمنياتي بالقلاص، شربها ابسط خطية. ابسط امنية خطيه إيه. خطايا ان شاء الله كون الفتش زرفتها بالدرنفيس وصبيتها زرفت بالقلاص. قلبك كون. لا تدعي علي ولك، قلت لك نمونه انا هيك اجيب لك. هيك شلون هيك لا، ابسط احلامي بالبيت هذا ما بطل، انا تتحقق. اجيب لك نمونه هي خلي ياخذه بعد شقه شيك. 1000 ونص ما ادري. خوش يشتري واحدة 1500. يا فقر. هو جاي عبري. إيه، شو تريد منه؟ بكيفي كيفي انت حبوبي.